السلام عليكم ورحمة الله. بالأسماء ليلى عبد اللطيف. انتظروا الهروب الكبير لأربع رؤساء عرب والبداية من هذه الدولة. أحدث توقعات وتنبؤات سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف. بس في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. وأهلا ومرحبا بكم معنا في آخر ظهور لعالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف في أولى توقعاتها للدول العربية والأوروبية وللشعوب ولبعض الشخصيات المهمة والبارزة. تقول في أولى توقعاتها اليوم: سيتفاجأ الشعب والرأي العام العربي في المرحلة المقبلة بعملية هروب مفاجئة وصادمة لعدد من رؤساء الدول العربية بطريقة سرية وبشكل غير متوقع على الإطلاق. قالت ليلى عبد اللطيف أن هذا الحدث سيكون كالصاعقة ويتحول إلى قضية رأي عام عالمية. قالت ليلى عبد اللطيف: أرى أن الفوضى والشغب والغضب الشعبي العارم سوف يجتاح الشوارع والميادين في أكثر من دولة عربية، والناس تهتف وتطالب جيوشها بالتحرك مع نهاية عام 2026 وبداية عام 2027. تنادي الشعوب بالقبض على هؤلاء الرؤساء الفارين وتقديمهم إلى المحاكمة العسكرية أو المحكمة الدولية بتهم الفساد وإساءة إدارة حكم البلاد. وسيشهد الإعلام انفجارا في التغطيات المباشرة، وتشتعل مواقع التواصل الاجتماعي بصور ومقاطع لهؤلاء الرؤساء. وذلك يتم مواقع التواصل وصور ونشر صور ومقاطع فيديو من داخل القصور والمطارات، وتبدأ رحلة الهروب الكبير والتي قالت عنها ليلى عبد اللطيف: لا أستبعد أن تكون البداية من إحدى دول شمال أفريقيا، حيث سيغادر رئيس البلاد على متن طائرة خاصة في منتصف الليل وسط تضارب في الأخبار حول وجهته، لتتحول العاصمة في اليوم التالي إلى كتلة من الغضب الشعبي والفوضى العارمة. أما الرئيس الثاني فتراه ليلى عبد اللطيف في منطقة الشرق الأوسط، سوف يتعرض لضغوط سياسية وشعبية هائلة بعد انشقاق مفاجئ داخل دائرة مقربة. وتضيف ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها بأن العالم سوف يسمع خبر اختفائه في ليلة واحدة، وبعد ساعات سيكتشف الجميع أنه عبر الحدود بطريقة سرية متجها نحو دولة أجنبية طلبا للحماية السياسية. لكن المفاجأة الأكبر سيكون مع الرئيس الثالث، حيث قالت ليلى عبد اللطيف: أراه من إحدى دول الخليج ومن قلب قارة آسيا. أرى أن استقالته أو مغادرته ستكون تحت غطاء المرض أو الراحة الصحية، ولكن الحقيقة ستظهر لاحقا وسيكتشف العالم القرار جاء نتيجة صراعات داخلية وخلافات حادة داخل القصر. وقالت: سوف يحدث انقساما كبيرا في صفوف الشعب ما بين مؤيد ومعارض، وسوف تشهد البلاد مرحلة انتقالية دقيقة مليئة بالغموض. أما الرئيس الرابع فقالت عنه ليلى عبد اللطيف في توقعاتها: سيكون في منطقة المشرق العربي، وتؤكد أن هذا الزعيم سيجد نفسه أمام عزلة تامة بعد تخلي بعض الحلفاء عنه وانهيار مفاجئ في التحالفات الدولية التي كانت تدعمه لسنوات. تقول: سيكون القرار صعب، لكنني أرى المشهد المغادرة مفاجئا لبلاده في ساعات الصباح الأولى، متجها نحو دولة قريبة كانت تعتبر خصما له في السابق. وترى ليلى عبد اللطيف أن هذه الأحداث التي حدثت ستكون بداية فصل جديد في التاريخ السياسي العربي، في مرحلة ما بعد هذه الهروب الذي لن يشبه ما قبله في العالم العربي. سوف يشهد العالم العربي تغيرات كبرى على مستوى الأنظمة والتحالفات،
كما تنبأت ليلى عبد اللطيف في توقعاتها للمرحلة المقبلة مع نهاية عام 2026 وبداية العام الجديد من 2027 وستحدث خسائر مادية فادحة. تطال عدد من الدول أو تطال عدد كبير من الأشخاص في الدول الذين يشتغلون أو يتاجرون في العملات الرقمية. قالت إن هذه الخسائر سوف تؤدي إلى حدوث أكثر من عملية انتحار لبعض هؤلاء الأشخاص الذين ستكون لهم خسائر كارثية وفادحة. قالت بأنه أيضا لا محالة، وخاصة بين عام 26 وبداية 27، من أبرز توقعاتها تقول بأن شبكة الإنترنت خلال المرحلة المقبلة سوف تتسبب في انقطاع عن عدة دول في العالم، وذلك بسبب أحداث عسكرية مفاجئة ومؤسفة. تقول إن بعض هذه الدول ستكون معزولة عن العالم بالمرحلة المقبلة. ومن ضمن توقعاتها تقول بأن فرنسا وإيطاليا وبريطانيا وبلجيكا ستكون تلك الدول ما بين البلدان المستهدفة من قبل بعض الجماعات وشعارات، علم تلك الجماعات سيرفع في فرنسا وبريطانيا. تقول إن الحسم العسكري عنوان المرحلة المقبلة في العراق، وقوات أمريكية من جديد في العراق والموصل ستكون محطة أنظار من تلك العالم. ومن توقعات ليلى عبد اللطيف تقول بأن ستشهد بعض المناطق في لبنان مثل بيروت والجبل توترات كبيرة من جراء حدث ما. هذا الحدث سيتم وتتم معه حشود كبيرة في الشوارع تستنكر الحدث وتكون في حالة غضب واستنفار. ومن توقعات ليلى عبد اللطيف تقول بأن جهاز الدفاع المدني سيعود محطة الأنظار وحديث الناس خلال الفترة القادمة وفي عدة مناطق لبنانية من جراء حدث بارز ومؤسف. وترى ليلى عبد اللطيف بوادر حرب إقليمية تلوح في الأفق، وحادث إقليمي قد يشعل المنطقة، وحرب مقبلة واسعة أطرافها من الكبار فيها تركيا وسوريا والعراق وإسرائيل وإيران والسودان وأفغانستان والصومال والهند. وقالت ستصحو إحدى الدول العربية في الفترة المقبلة على خبر قاسي ويهز الدول العربية والإعلام، وتتسبب في بلبلة وضجة كبيرة من وراء هذا الحدث الذي يطال أحد الحكام العرب وفاته بطريقة غامضة، وهو شخصية بارزة جدا ومعروفة في الدول الخليجية، وذلك باسم ولي العهد، معروف باسم ولي العهد. وقالت عنه ليلى عبد اللطيف بأننا سوف نسمعهم كثيرا ويتكرر خلال الفترة القادمة على الوسائل الإعلامية اللبنانية، يكون بشكل لافت وكبير. كما تقول ليلى عبد اللطيف أيضا في بعض توقعاتها أن قطر ستلعب خلال السنوات المقبلة أكبر الأدوار السياسية والاقتصادية في المنطقة العربية، خصوصا في سوريا ولبنان وليبيا. وأكبر المفاجآت السياسية في لبنان باستقالة التيار الوطني الحر من المجلس النيابي. تقول ليلى عبد اللطيف ستشهد على الحدود اشتباكات كبيرة وعنيفة سنسمع من خلالها قرارات عسكرية خطيرة تثير القلق والبلبلة وفي دول أفريقية من جراء هذه الحرب السودانية الأثيوبية القادمة، والتي ستبدأ باشتباكات على الحدود وتنتهي بسقوط آلاف الضحايا. أما في الداخل السوداني فتتوقع ليلى عبد اللطيف سيكون هناك توصل لاتفاق دولي ينهي حكم العسكر ويأتي بحكومة وحكم مدني من جديد. هذه هي بعض التوقعات لليلى عبد اللطيف مع أحدث ظهور لها خلال هذه الأيام عن هذه الدول العربية والرؤساء الأربعة. في النهاية أشكركم، بس ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد من توقعات. شكرا لكم وإلى اللقاء.